الطحين عندي مثقوب من الجنب، كي غادي نهبطو. واه شوف، رجع له رجع له. حمزة لاباس عليك، مبروك عليك العزبة. عندك الخلة شيمه. شوفوا هذه كي دايرة، واش عقدت ليا ديالي ولا لا؟ ديال العاشق باش نشوف. لا باقا جارية. او والله عاد فيها جوج صفرين، شوهم. لا صافي ديري انت غير هذيك، بارك عليك. واحد هنا، شوفوا الدريات بيضة فيها جوج. ياه مرزاقه. تمام تمام. لا راه هو شارينا من السوق هكا، فهمتي؟ جوج في واحد 12 ريال. فيها جوج بيضات. ما شاء الله. تزيد وحده اخرى ولا بارك؟ ها؟ نزيد وحده اخرى ولا بارك؟ هادي واقيلا غنحلها ما نلقى فيها حتى وحده. لا شي ما ديري جوج، غادير ثلاثة باش تطلع كيكة كبيرة. ها ما أربعة. ها ها ها. وا اختي مرزاقه. ماشي مرزاقه، هذا الدجاج البيض ديال، بغيت نقول كنت نقول ديال الحنش ديال هذاك الدجاج، ديال داك الدجاجة الحمراء. قولي البيض بلدي هذاك ياك؟ اييه بيض ما بلدي ما رومي، بحال الدجاجة كروازي وفروج رومي. كروازي الكروازي. نخلطو دركا. شنو غندير؟ يلا دير البيض. درتو ثلاثة. خلط البيض. باش نخلطو؟ خلطو بالطراب ديال الضو ولا خلطو بيه؟ لا داك الطراب غادي نديروه في الشونتي، ما قلتيش نديروه في البيض. ونديروه حتى في البيض، عندك باش يطلع لك مزيان. انت مالك خاسر شي حاجة؟ الضو خاسر الضو. يلا جيب كاس، جيب كاس. اش غادي ندير؟ بلاتي بلاتي الله يتبعك لبله بلاتي. باغي بلاتي دير بعدا السكر. ها؟ دير السكر. شحال؟ دير كاس ديال السكر. هذا هذاك راه صغيور، خذ الكبير. شيماء ما عندكش الطراب باش تخلطي شونتيني. شنو كديري انت تما؟ عندي الضو هذا انا كنطرب به. شوفي زيد الزيت. ها؟ قالوا لي زيدي كاس ثاني. اويلي اويلي الحناش الصقحه. شوفي درتي البيض والسكر، خلطي. راني خلطت، قالوا لي زيدي. وخلطي مزيان. نعم انت نعم. كافي. جوج. واحد. غنشوف. ها. كحز اللور. ها. ودير هذاك. ها شنو ندير من بعد؟ صافي. يلا دير دير. ها؟ دير الزيت. شحال؟ دير كاس. كاس. شيماء فين وصلتي؟ انا كندير في الزيت. انا دابا ندخلها للفران صافي. ياك. واش كاس الزيت؟ واه دير دانون. ها هو كاس الزيت. اها. دير دانون. الى دانون هذا اللي هنا. هادشي شتي كشكش. ويلي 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 ويلي. كشكش لي. تعرفي لي. وانا فين وانا. درتي كاس دانون، هذا نفسه ديريه ما. هاك هاك عمر لي هذا ما عندك تاكلي شد. ها شنو قالت؟ اويلي انا راه تهرس ليا هذا ديال 3 دراهم، تهرس ليا. فين وصلتي؟ فين وصلتي؟ فين وصلتي؟ وصلتوا؟ انا باقا حداك. لا انا وصلت خلطت زدتو شي حاجة مورا الزيت. ما زدنا والو. درتي شحال؟ درتي البيض والسكر والزيت. زيت دانون ودانون ولا زيد كاس ديال دانون، زيد كاس ديال الماء. هذاك دانون عمرو كاس ديال الماء. علاش الماء؟ حيت الماء كيخلي الكيكه كتفشفش. الماء ضروري. وحاجه راه فين تطيبها معايا بلا ما دير ليا القوالب. درنا غراف ديال الماء. جاي نعمر. واش غراف ديال دانون؟ ميخض ضربنا الدم. ميخض فوطو مسح. بنادم تيبغي يخرجك عن طوعك. اش الماء؟ درتي هذا عمرت هذا بالماء. عمرته درته. ولكن اجي نقول لك علاش درنا الكاس الاخر وما درناش هذا الكاس؟ باش داكشي اللي باقي في دانون تا هو يتكب بحال كيتخلط كيولي بحال الريح. يا العبار ديال دانون والعبار ديال الماء. عندك هذا. صافي يا شيماء درتي كلشي. سلم سير سير. لا راه عندي لا راه ماشي بصح درتي الملحة. بسم الله مسلم. وسير سبدها. شكرا البنات. تكبيس. شنو غندير دابا؟ درتي الملحة؟ لا. ودير الملح. شحال غندير؟ دير ربع عاشق صغير. درتي الملحة شيماء؟ باقا ما درتش انا، باقا واحله غير في دانون. وانت سيري جيبي الطراب ديال الضو. الطراب ديال الضو خاسر. طيبي. ويلو باش غادي تطربي الشونتينين. اويلي شوفوا عندو 3 ديال الريوس ماشي بحال ديال البيزات عندنا. ما عرفت مين جايبينو هذا. اويلي حي. لا شون انا طرب عندها خاسر. عونا على كيكة تخرج زينة. والله اشوف هاد درت نص معلقه ديال هذه كافيه. نشوف راك حاز اللور ما كنشوف والو. لا كافي. جيبوا الدقيق. تلفت. صحابني كان عندك الدوام. ها شنو غندير؟ شنو غندير دابا؟ درتي الملحة انتي؟ درت. صافي مزيان. زيد السكر، كيقولوا لي زيد السكر. وراه شونتينين حلوة وانت ما كتبغيش الحلاوة. صافي. هاي. ماما لما عرفتين عنده الحلاوة. هاي. الباني. يلا كريم دارت السكر بالآلة. إخواني الأعزاء، كيف حالكم؟ كيف أحوالكم؟ أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة وعافية. شكرا على تتبعكم. نحن نقدم معكم طبق الرئيسي مع حمزة وقصبوية وشيماء. سخفتي؟ ماشي مشكل، طلع اليوم ال biceps. هيا سيري سيري، ماشي مشكل، في سبيل المتتبعين الله يسهل عليهم. ما كنتي شو عليك مالك انا؟ لا صافي سكتي، الضحكة ديك الضحكة طلع لنا الكيكه عوجه. خلينا عاني. كنضحك في البيت. غنسرح واحد شوية. يلا ديروا. شنو ندير؟ سير لعب الدراري الصغار، صحابي لعبه راه كيكة هذه. شنو كديري دابا؟ كتزيد الطحين. كاس. شو نسيت فانيه، دير فانيه. شيماء ديري فانيه. كان عندها ماما خطرها. شيماء. نعم. ديري فانيه. ديالاش فانيه؟ انا كندير فانيه، صحاب لي فانيه. البيضة. المرة البيضة. عرفتي على ريحه فيها بحال الفلو، شاي تاكليها. فين تقتيها؟ حتى انا. شوفوا نزيدو نزيد. ديري كاس ديال الدقيق الاولاني، ديري كاس ديال الدقيق الثاني. مغربية شكلها. انا كندير جبانيه. وطاح طاح. شنو اللي طاح؟ دقيق. الله تبارك. لا طاح طاح. نوض من حدايا من حدايا. نوض. كي غادا تحرك بسبابك. نوض. عاوني اجي الطرابيزة شوية. ويلي وشوف دير كاس بكاس اللي يكون الدقيق كيشرب. انا عندي الدقيق كاع ما كيشرب. وانت عندك مسلم نيت عافي عليه سيدي ربي. شحال ندير من الكاس؟ واقيلا خاصني نزيد دير جوج كيسان وخلط، راه الدقيق يكون يشرب. سكت سكت احنا live. اويلي صبر. مشكلة هذه عاوتاني كي غندير لهاد الزمر. شكون هو؟ والطحين عندي مثقوب من الجنب كي غندير نهبطو. واه شوف رجع له رجع له. حل الخنشه، حل الخنشه ديال الدقيق. ها نخشي الكاس. خشي الكاس. هاي شحال بقيتي قدني نعيش لك؟ شحال قدني نعيش؟ انا عارف بلا بك انا ما نقدش نعيش. شوفي شوفي الخداميه شوفي. طلعت زوينة دايرة بحال هذاك crème pâtisserie. اي كريم بحال الكريم الصفر ديال الحلوة. شتي شوفي انا يدي كيدير، لان تليفوني اي حاجة كنديرها ما كيديرش ليا الالوان. انا تليفوني انا براسي مبيني باهته. تليفوني الله يلقي عليه ما كيحملنيش، عمرو يتضامن معايا. الوحيد عدو ديالي هو تليفوني. متاكد. جوج كيسان البنات، جوج كيسان. هذه جبتيها ما كتكونش هذه. لا لا باش كيتحيدوا ديك الكعويرات شيماء، راه ان الخماره كطيح الحبيبات. اختي واخا طيح زويبات وطيح اللي طيحت اختي مقلبه انا وياها، ما بالي كاع الكويرات عاد كديريها هكا كتمعسيها. اي شوفي ديالتي كي دايرة. انا حنا نصوروا هنايا. عندك الخلة شيماء. ما كنحملوش الخل، ما كنبغيش نطيب به. ودايره فيها شوية الخل باش تشفشفش. لا لا شوفوا هذه كي دايرة، واش عقدت ليا ديالي ولا لا؟ ديال العاشق باش نشوف. لا باقا جارية. او والله انت ديالتك عقدت. انا عندك عقدت. انت ديالتك شيماء انت سميتو هذا. ويلي مشكلة هذه كيشوف. انا سخفتني عقدت. لا انا ديالي عاقده. خفت تتوصلوا لي عاد باش فيقوني نتحرك. انا صافي ساليت. شوف شوف الخل واش عندنا في الثلاجة. ماما عندنا خل. الله يكون الخل. عندي شوية الخل واخا انا ضروري الخل شيماء باش. شنو ندير دابا؟ يلا دير الخمارات. هاد جوجات نخويهم نيشان. يمكن عندي الخل بزاف يمشي. شنو قالت؟ انا لا كنطلعوا بالاله غير الاله. نعم. اشنو نديرو دابا من مورا الطحين؟ دير الخل. دير الخل في من غادي نرقدو هادشي واش ما مسطين؟ واويلي قولي انا درت الخل. قولي على الخل. علاش الخل؟ انا درتو نتوما ديرو. ويلي على انا درتو نتوما. انا تحركت الكيكه ديالي نتوما قلتوا لي ديري الخل، الخل هو اللي حركها ماشي انا. لا الخل مالنا حنايا الدجاجة غادي نحيدو من الزفر. حتى هادشي. مالك زيد دقيق. صيدت. اش كاين؟ شحال هنا معلقه صغيرة؟ دير معلقه كبيرة ولا صغيرة؟ انا هادي درتها مع وراش. لا زدتها صافي. سلاويه. والله الحبيبة انا ساليت. حتى حنا ساليين. لا واش الخمارات نزيدهم جوج؟ واه شوفي الشكلاطه شيماء، خمارات بجوج يا حمزة ودير الشكلاط. حتى الشكلاط نخشيه. الشكلاط كامل عندي غير كحلة. تجيب لي موس. كان شعيب خويا تبقى يتسخر عليا، عزيز عليا اللي تسخر ليا وتجيب ليا. يلا تحرك. ارا لهنا. ديري خلينا. شوفوا الشوكولاط ندير وحده باكية ولا جوج؟ لا ديري وحده. عندي شي حبيبات كي ندير نحيدهم؟ لا ما غادي تحيدو، غتبقى تخلط. ما خمارة. ماشي كنتي دير ليهم بحال، ولكن حنا صافي درناهم، درنا بحال. غتبقى عليهم، بقى تفعصص بيهم. كيقولوا لي زيد الطحين. وي انا قلت لك زيد شوية الطحين. زيد شوف لوحي 3 المعلقات ديال الطحين كبارين. صبروا انا نخلط، ولكن بلاتي تتخلط الخماره والمرة كحلة. لا يا عبد الله نوض من حدايا، نوض. ويلي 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 عمرت حوايجي كلهم شوكولا. السروال عمر. ويلي هادشي الخوت غيطلع ولا ما غيطلعش؟ ويطلع، مالو ما يطلعش، مالا اول مرة غتصايبها. اجي نقول لك. الكحله نخويها. خوي الكحله. وحده. هادو. لا دورها بشوية. سكتنا. طيب. دور شوية. هزوا ديالكم، هزوا ديالكم نشوفوا كي داير. عيت. هزوا. قصباويه وريني كيكتك نشوف. انا بقيتو عليا ديريها، انا جات جاني انا ما عاقبة. بقينا عليك، اش بقينا عليك؟ راه قلنا لك زيدي الطحين، زيدي الطحين، بقيتي عليك لا عاقده لا عاقده. شوفوا دابا هي جارية ولا عاقده؟ شوفوا كيكتي. غنشوف، هزي بالمعلقه، هزي بالمعلقه باش نعرف انا. معلقه سير. خاصها تجي بحال كشيمه. اويلي انا عندي عاقده. وراه مزيان تكون عاقده. وراه هذا جارية، بغات تقول لك جارية. باغي تحرط تجي معلقه صغيرة ديال دارهم. اويلي جايب لي جميلة. هاي اش غندير دابا؟ ديري بحال كشيمه. وري. لا مزيانه شيمه، مزيانه صافي. يلا ال moule، دهنا ال moule. باش؟ دهنا بالزبده والطحين. اش عليه؟ قلتو الفران ولا نتفكروا مشيت شعلتو. الله يسمح ليكم بجوجكم. عندك ديال الضو ولا ديال البوطه؟ هو عندي ديال الضو، انا عندي ديال البوطه. انت عندك ديال الضو ولا البوطه؟ الضو. ما تعداتكم عندكم ديال الضو، انا عندي ديال البوطه. ديال البوطه هذاك زوين، هذاك اللي عنده جوج دفف، هذاك هو الواعر. شيماء ها كنت غنقول لك دهني ال moule ودردريه في السميد كيجي زوين. سميد؟ انا داس الدقيق. السميد كيجي زوين، ما كيلصقش، ما كيبانش بحال العجينة، كيجي زوين في ال moule، كتجي الكيكه مسمده ومحمره. ما فكرناش فيها. نديرو انا تيجي ديرها حمزة ولا دير اللي بغيتي. انا درت الطحينو. درتو الطحين، انا غندير السميد. ولكن واش غندير دابا الطحين؟ شو عايز ندير بها؟ جبناها لك. لا جيب عشق كبير. صافي انا ندير دقيق بحالي بحالكم. مش خصني الجمال. انا دقيق. شكرا. الله يسهل عليكم. زيد زيد ديك. باش شكون اللي كتخلص؟ صافي انا اختي ساليت. رميتيها؟ غادا نديرها لتحت ياك؟ ديريها لتحت ما ديريهاش، لا ديريها لفوق. اويلي الفران ديال الضو ديريها لفوق باش طيب لك مزيان، عاد ديريها لتحت باش ما تحمرش لك الشيم. اش عندك يتفرق عليا هذا؟ انا ادم وعيط على الصبر، نسينا الفواكه الجافه. اويلي كنت ندخلها. اويلي على الفواكه الجافه، فين الفواكه الجافه؟ انا ما عنديش. ما درتيهمش؟ ما عنديش، ما نديرهمش. ودير نتايا فواكه ناشفة. هادو راه ماشي فواكه جافة، هادو فواكه غير قولوا. فواكه فازقه، فواكه فازقه. اش من فواكه هادو؟ راه داك البنان وداك الشيء. وراه الفازقه، الفازقه زعما. حمزة، حمزة هاي دير لي الفواكه الناشفه. لا ما نديرهمش. لا فازقه لا ناشفة. لا صافي انا درت. مازال غنديرهم في ال crème chantilly، يعني كمل حتى كلها. لا خليت درت غير شوية مزيان. اي صافي، برافو عليك، برافو عليك. دابا غادي ندخلها للفران ياك؟ صافي سيري دخليها، برافو عليك. هاي تا انا درتها كحلة، تا انا تحرقت ما تبانش. العصير انا شربتيه. شنو نديرو دابا؟ دابا يلاه غير بركو نشوفو بعضياتنا تطيب الكيكه. سلام خوتي، شيماء بخير؟ وشنو درتي اليوم؟ كاين شي جديد؟ اجي واش نديرو 120 درجه؟ ام دي جي 120. oui على 120 ما كتطيبي سميتو les pâtes وتديري 180. اويلي ديري 180، ديري 180، ديري 180. سير وراك على 180 ما فياش داريني رجليا. هاي 150 200 ما فيش، ما قاريش انا كلشي ممسوح. حمزة لاباس عليك، مبروك عليك العزبة. الله يبارك فيك. هي شريتها القصباويه 8000 ريال. اخوان حسابك، حسابك والطراب. انا شريتها ب 1400 جاية وكنكعب بوحدي. 8000 ريال اخو. شناهي شناهي؟ الطاوه شرا كوكوط ب 8000، انا شريتها ب 1400. شتي طامو شيماء؟ قلت راه اليوم صافي غدا شنطيب. هاي هاي لا طامو. شتي طامو شيماء شنو وقع ليها قصباويه؟ شو طامو؟ شكون طامو؟ واش طامو ولا بنت هالدريسيه؟ وطامو بنت الحرم باح داخله حتى 2 د الليل. ما شفتوهاش؟ ليش حصلها الراجل؟ انا شفته. اي انا كنت فايقه، كنت فايقه. انا راه اليوم تسحرت معاها البارح. انا كنت عاسه على راجلها وراجلها عاسه على مرته. هاي الايركات جات حتى للدار. هادشي كامل اخباري. ورا اللي سمعت قالت لي راه وصلني راجل عمتي. اي لا هذاك راه drive هو اللي جايبها، ماشي طوموبيلات دابا ولاو يخدموا بيهم. ما حضر كل نهار طوموبيله جاية اليوم للدار. وال drive كيبقى معاك الصباح ال drive. راه.